شنو نقول؟ اسمع، نخليوها في قلوبنا خير. قلنا وش واش غنقول؟ ساكتو مقابله ما كان والو. لعبنا مع فريق باش ما نقولوش ضعيف، moyen، الله غالب. bon، اليد واش ما عنديش واش نهضر، j'ai pas d'autre، je crois pas. لا بقينا هكا je crois pas، لا بقينا بهذه الطريقة هذه je crois pas، dommage. شنو غنقول؟ اسمع، نخليوها في قلوبنا خير. قلنا وش واش غنقول؟ ساكتو مقابله ما كان والو. لعبنا مع فريق باش ما نقولوش ضعيف، moyen، الله غالب. bon، اليد واش ما عنديش واش نهضر، j'ai pas d'autre، je crois pas. لا بقينا هكا je crois pas، لا بقينا بهذه الطريقة هذه je crois pas، dommage.